انتهيت في الصف الثالث في أي مدرسة تدرس الآن؟ أنا أدرس في جامعة جنبوشة. أين مدرستك؟ واسمك؟ بس مدرسة اسمي محمد عفان. أنا أدرس الآن في المدرسة العربية الإسلامية الفزلجة. ما شاء الله. كم فزت درجة؟ قريتك يا شيخ؟ كيف مدرستك؟ كيف؟ فزت بالرقم الأول من قريتك؟ في هذه السنة، ومن 3 سنوات فزت بالرقم الأول. كيف مدرستك؟ وأنت يا شيخ أين تدرس؟ أنا أدرس الآن في مدرسة هل تعرف جامعة وأدرس الآن في الصف الرابع. هل سمعت كم درجة؟ جامعة ديوان؟ أي درجة؟ بفضل الله تبارك وتعالى. مدرستي اسم مدرستي جامعة تعليم النبات هو ديوان ثاني، يسمى ديوان ثاني أول بفضل الله تبارك ويسمى مزاهر الثالث. وحصلت 96 رقما. كم وقعت مدرسة؟ أين وقعت مدرستك؟ وقعت مدرستي في مديرية سويد هنا قريبا من أحمد آباد، قريبا من 100 كيلومتر. كم طالبا يدرس في مدرستي؟ لا تحصى على الأنبل، لكن تقريبا 80 مئة حوالي 80 وكم معلم مدرس هناك تعبير تتكلم باللغة العربية. مدرستي تموج بالطلاب الوافدين من كل فج عميق. مدرستي تموج مدرستي تموج لكن يا شيخ بالوافدين الطالبين من كل فج عميق. اللغة العربية تشتمل المدرسة تشتمل في طياتها كثير من الطلاب لا تعد ولا تحصى عددهم. خامس. كم معلما يدرس ويعلم في مدرسة؟ يدرس ويعلم في مدرستنا معلما كثيرا بعد محمد، لا بعد تحصى حمزة، على بعد الأنبل. إبراهيم، بعد أحمد. ومدرستنا تشتمل على فصول كثيرة، فلهذا لا أستطيع أن أحصى مقدار الأساتذة. مدير جامعة مدير هذه؟ أنت تفهم؟ من مدير؟ ثلاثة طبقات. الأول الأولى دينية، ومن هو في القرآن، والثالث لفهم القرآن أي عالمين دراسية. نعم. أي دراسة؟ هل تدرس في مدرستك من الفارسية إلى الدورة؟ قبله هناك سؤال: متى تبدأ السلسلة التعليمية في مدرسة صباحا؟ متى تبدأ ومتى تنتهي؟ فهم؟ أجيب جواب. تبدأ في مدرستنا سلسلة التعليم في الساعة السابعة. ومتى تنتهي؟ وفي الصبح تنتهي في الساعة 11 ساعة ونصف. الآن الذي قبلهم في الجون كثير. نعم. قبل شهرا وفي المساء تبدأ سلسلة التعليم بعد صلاة الظهر. بعد صلاة الظهر 15 دقيقة وقت الاستراحة. وبعد سلسلة التعليم تبدأ إلى صلاة العصر. وكل طالب بعد فراغ التعليم
يذهبون إلى مسجد لأداء الصلاة العصر. لكن مبنيان يحتوي مدرسة. مدرستنا تشتمل على مبنى كثيرة لا تحصى، لأن في مدرستنا موجود في المستشفى والدراسة الابتدائية والدراسة الثانوية أي برايمري سكول. المدرسة الابتدائية متوسطة ويشتمل IDI. في أي مدرسة تدرس يا أيها الأخ كي تشتمل مدرستك مباني كثيرة وطبقات كثيرة وطلاب كثيرة. لكن أي مدرسة؟ يسأل في أي مدرسة؟ في أي مدرسة تدرس؟ الطلاب متعجبون في مدرستك مباني كثير. جنبوسة. نعم. من أسس مدرستك؟ مفتي أحمد الكيولبي دامت بركاته العالية. في أي سنة أسس؟ نعم قبل 36 سنة. نعم. ما هي الخلفية مدرستك؟ خلفية مدرستك الجرامر أي قبل تأسيس هذه المدرسة، مع أحوال البقعة التي تقع هذه المدرسة فيها. نعم هناك أي كيف بيئة الجاهلية أم بيئة لا، بيئة أدبية وبيئة عالمية. أنا زرت قبل سنتين هذه المدرسة، لأن هذه المدرسة لها علاقة وطيدة بجامعتنا الإسلامية تعليم الدين دابيل، لها علاقة وطيدة بين هاتين المدرستين. السادة قبل تأسيس دراستنا جهالة وبدعة كثيرة، وكثير من الناس في قصادة يعتقدون الشيخ مودودي. لا كسادة بل كل هندي قبل المدرسة جاهلية، وعلماء الهند أسسوا المدارس، وبعد صار بيعة عالمية وبيعة أدبية. فثبت أن لها للمدارس لها دور هام لقلع هذه البدعات وهذه الخرافات. نعم للمدارس دور هام. كل مدرسة أسست على البداية. نعم. فمن أسس بنيانه على محمد خير أم من أسس بنيانه؟ أخو محمد. نعم. من أي سنة تدرس في جامعة الهادي؟ من أي سنة تدرس في جامعة الهادي؟ هذا الطالب لا يدرس في جامعة دابل، في مدرستي أنا. هذه الدورة. شكرا جزيلا. أحسنتم في الأسئلة وأحسنتم في الأجوبة. بارك الله فيكم في عمركم وفي